يعني ايه كوبي رايتنج وازاي تبقى كوبي رايتر؟ الفيديو ده اول حلقه بتتكلم عن الكوبي رايتنج، ازاي تبقى كوبي رايتر وايه هي الكوبي رايتنج وحاجات كتير هتساعدك عشان تعرف تكتب ولو عايز تدخل المجال ده. فمطوله معانا شويه. من حوالي 6 سنين كنت بكلم صحفي اعرفه وقلت له ان انا نفسي اسيب الصحافه وادخل البي ار وابقى كوبي رايتر، او يعني لو ادخل بي ار في العموم واتعلم كوبي رايتنج. فسالني يعني ايه كوبي رايتنج، مش بيختبرني يعني، هو بيسالني لانه مش عارف. فقلت له ببراءة شديدة كده أيامها الكتابة للإعلانات، إزاي تكتب إعلان أو تكتب بيس تبيع بيها منتج. وهو ده فعلا الكور بتاع الكوبي رايتنج، الكتابة للبيع، سواء كانت الستوري دي إيميل، بوست على السوشيال ميديا، سكريبت الفيديو، أو أي ميديا بتعمل فيها نص كرييتيف عشان تبيع بيها منتج. وبعد حوالي 1.5 سنة كده سبت الصحافة فعلا ورحت لشركة بي ار كبيرة وبدأت رحلتي مع الكوبي رايتنج والترجمة. طيب هو الكوبي رايتنج محتاج لغة قوية؟ الحقيقة لا، لكنه محتاج ثقافة قوية وقراية كتير وفهم كويس قوي للي بتوجه له الرسالة. يعني فهم كويس قوي للمجتمع والشريحة اللي بتوجه لها الرسالة بتاعتك في الإعلان أو في البيس أو في الإيميل أو في أي حاجة. والثقافة هنا مش بمعناها المعروف، لكنها ثقافة المجتمع، كلامه العادي، إفهاته، بيتفرج على إيه، الترندات عنده إيه دلوقتي. كل الحاجات دي لازم تبقى عارفها طول الوقت. طيب ولو هتكتب إنجليزي لازم تعرف إن معرفتك بالسلانج اهم من اي حاجه. فمثلا ايديوم زي up to 11 مش هتعرفه لو ما اتفرجتش على فيلم اسمه This is Spinal Tap، واللي بسببه الايديوم up to 11 بقى مشهور لما بتيجي تعبر عن حاجه معديه بعد الاخر بشويه، عارف اللي هي جامده، مش اخر حاجه، ده بعد الاخر كمان، دي up to 11. وبتستخدم بتستخدم في تعبيرات كتير، في كوبيز كتير، بتستخدم كتير جدا. الكوبي رايتنج اتجاه واحد وموجه وهدفه توجيه واحد عشان يشتري حاجه، لذلك بيبقى فيه CTA او كول تو اكشن، زي احصل على هذا المنتج الان، او ما تفوتش الفرصه واشتري الحاجات اللي ملهاش لازمه دي دلوقتي. الكوبي لازم تتكتب بطريقه تخلي اللي بيقرا عايز يقرا السطر اللي بعده، عايز يعرف اكتر عن اللي انت كاتب عنه. يعني لازم البيس تكون engaging وفن وبتخاطب احتياج اللي بيقرا. لذلك مهم جدا تتعلم ماركتنج اوفلاين واونلاين، وزي ما قلت كتير محتاج تقرا كتب، تاخد كورسات، تكتب كتير. اكتب كتير وكل يوم وباستمرار حتى لو ما عندكش شغل. ودي ترشيحاتي ل5 كتب مهمين جدا، وفي كمان كورس على يوديمي اسمه Copywriting Quick Start Top Free Writing Tools and Hacks، وكورسين على LinkedIn Learning to Write ماركتنج كوبي، وفي رايتنج اد كوبي، وتعالى استشاره بعد 3 شهور. الفيديو صار انا عارف، بس ده مقدمه للسلسله اللي جايه. انا متهيألي هيفيدكم كتير في ان انتوا تبداوا، ويا ريت لو عجبكم تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان تعرفوا لما فيديو جديد ينزل. واشوفكم الفيديو الجاي.